السلام عليكم. في الفيديو هذه ان شاء الله باش نكملوا في الفورمولير d'ajout d'un étudiant côté admin. Donc باش نزيد توا هنا un champ pour l'upload d'un fichier. باهي. Donc pour cela باش نمشي للدوكيومونطاسيون نتاع WPMVC في الهيلبر في l'assistant هذا الكلاس اللي هي forum pour la création des éléments d'un formulaire. عندنا لي ميثود هذوما create and input هذه c'est une méthode معناها universelle donc نجم نصنع بها ان شامب ونعطي التيب نتاعو داكوردو. اذا كان هنا جو بريزيس با التابلو هذا اللي هو لو دوزيام بارامتر بار ديفو اش يعمل دبليو بي ام في سي va nous créer un champ selon التيب نتاع الشامب هذاك في الباز دوني. اوكي معناها اذا كان التيب نتاع الشامب كما شفنا سان تكست au lieu de varchar, il va nous créer un texte area في الفورمولير نتاعنا. ولو انه هو عنده راهو دي معناها دي ميثود dédiées pour la création كما هنا text area input هذا pour créer une zone de texte. معناها دي ميثود هذوما explicite. اوكي مش كيما هذه une méthode universelle تعطيه اسم الشامب وفي لي زوبسيون هنا تو بريسيز التيب. باهي دونك كيما تلاحظوا هنا فما زاد كيف السيليكت لي شون كاشي تشيك بوكس كازا كوشي. ما عندناش هنا اون ميثود ديدي بور ou bien explicite pour la création des inputs de type fichier. Donc pour cela باش ناخذ الانبوت هذيا باش نعطيه اسم الشون نتاعي اللي هو فوتو باش نقول له راهو الشون هذا دو تيب فايل. دونك بور سولا باش نمشي هنايا دونك باش ناخذ اكزامبل من كوبي دونك هنا جو في كولي سو كود لا. دونك الشون نتاعي في الباز اسمه فوتو التيب نتاعو فايل. اوكي je peux préciser aussi label. label معنى اللابيل هي l'étiquette اللي تجي قبل الشون. donc et j'écris ici tout simplement file. donc باش يصنع لنا توا انبوت يسميه فوتو التيب نتاعو فيشي واللابيل اللي باش مكتوبه قدامه ولا مثلا فوتر فوتو ولا فوتو. اوكي كيما كاين فوتو دو بوان بار اكزومبل. نشوفو توا في الاكزيكسيون كي نعمل اكتواليزي هنايا ريغاردي ولا عندنا ان شون فوتو كي نكليك على البوطون هذايا يعطيني لما باش تختار اون ايماج. باهي دونك شنحبو نعملو توا نحبو هالايماج هذيا نابلوديها. بون بور دو مومون مش باش نعمل كونترول على تيب دو فيشي والتاي هات نابلوديها الساعة على السيرفر وبعد نعملو الكنترول على التيب وعلى التاي. avant de معناها دو ديكرير لو كود نتاع الابلود نتاع الفيشي فما حاجه تري امبورطونت هنا في الميثود هذه كريت اللي هي كي بيرمي دو كريي ان فورمولير. il faut préciser في الفورمولير هذه كون الفورمولير فيها ان فيشي دونك لازم نزيدو كلاتريبيو انك تايب ايكال ملتي بارت فورم داتا. لو كان جيت نخدم بال HTML ديريكتمون ساهل برشا نزيد اتريبيو انك تايب ونعطيه الفالور هذيك. لكن انا توا نستعمل في دي ميثود نتاع كلاس دونك لازمني نشوف الكلاس هذيا و كومون بريسيزي ولا كومون اجوتيها لاتريبيو هذا انك تايب ايكال ملتي بارت فورم داتا. بور سولا باش نمشي نعمل باش نحل الفيشي هذايا نتاع الكلاس نتاع الفورم هذا الفورم هيلبر. دونك باش نرجع هنا دبليو بي كونتنت نمشي البلوجين نمشي دبليو بي ام في سي. دونك جو في توا باش نحل الكود نتاع الفريم ورك في حد ذاته. دونك عندي هنا دوسي اسمه هيلبر وباش تختار هنا ام في سي فورم هيلبر فوالا. دونك هذه الكلاس اللي احنا نريتو منها ونستعملوا فيها. دونك لاحظوا هنا في الميثود كرييت عندنا هنا اسم الموديل وبعدين هنا فما ان تابلو اللي هو كوم دوزيام بارامتر اللي هو بار ديفو فيد. parmi les paramètres اللي في التابلو هذاك دونك جو بو بريسيزي هنا لينك تايب هذايا وشنيا الفالور نتاعو. دونك بور سولا باش ناخذ انا
la valeur est ink type. Donc je vais déclarer comme, ou je vais passer comme deuxième paramètre للميثود نتاعي هذه create. دونك هنا array. دونك اعطاه البارامتر الاول. البارامتر الثاني دونك باش نكتب هنا ink type. اوكي ink type égale multipart slash form data. اوكي توا كي نمشي ناكتواليزي الفورمولير نتاعي. لو كان نسبكتيه انا الفورمولير نتاعي مثلا نجي لاي شون هنايا نسبكتيه الفورمولير. دونك ريغاردي هنايا عندنا فورم. هي فورم انك تايب ملتي بارت فورم داتا لاكسيون والميثود بوست. دونك زدناه هذايا باش ياخذ بعين الاعتبار الشون هذاك دو تيب فيشي. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه لو كان ثبتوا في الفيشي هذايا ونلوج هنا على فايل ريغاردي هو ديجا اللوتور نتاع الفريم ورك هذا عنده الميثود اللي هي خاصه لي زينبوت دو تيب فايل اسمها فايل انبوت. كنا نجمو نستعملوها. باهي احنا استعملنا انبوت وعدينا لها كوم بارامتر تيب فايل مش مشكل. دونك عندكم لو شوا اونتر الميثود هذه والا الميثود اللي استعملناها اللي هي ديريكتمون انبوت وقلنا له راه التيب نتاع الانبوت هذا ستا فايل. باهي دونك توا باش نمشي توا الادمين ستودنت كنترولر وهنا جو في écrire لو كود نتاع الابلود نتاع الفيشي. باهي اول حاجه باش نشوفوا الفيشي هذايا تبعث لنا فاني فاريابل وشنو اسمه الفيشي اللي بعثناه معناها comment récupérer des informations sur ce fichier là. donc pour cela باش نكتب un petit code هنا باش نعرف الفيشي فاش تبعث comme variable. donc pour cela عملت هنا l'impression تاع الكونتوني تاع التابلو هذا دولار فايل renvoyé par notre formulaire وديزاكتيفيت هذه توا sauvegarde في الباز دوني جوست باش نشوفوا تابلو. كي نمشي توا الفورمولير نتاعي ونختار هنا ان فيشي جوست نختار ان فيشي. اوكي ouvrir add regarder. donc regarder التابلو اللي دولار فايل اش فيه ان شون اسمه داتا وهو بيدو ستان تابلو فيه نيم وتيب بيان سي سويت. النيم تحته ستودنت فوتو. دونك باش نكسيدي للنوم تاع ليماج جو دوا باركورير دونك دولار داتا دو نيم دو ستودنت دو فوتو. دونك عرفت توا كومون اكسيدي او بارامتر ولا او كاركتيرستيك دو نوتر فيشي. دونك ما بقى لي توا كان نعاود نفس الكود اللي خدمناه في البارتي فرونت اند. معناها هنايا باش نمشي نجيب نفس الكود هذاك نتاع اللي عملناه في السوفغارد كوتي فرونت اند. دونك جبت كوبي من نفس الكود اللي خدمناه كوتي فرونت اند بور لابلود دو فيشي. جوست هنا فما دو بتيت ديفيرونس. le fichier, comment on le récupère à travers ce tableau-là à 4 dimensions. Donc, de l'art file de data, où je précise champ de HTTP, temp name, de student photo. Ou schéma qui est avec un formulaire HTML directement de l'art file photo de temp name. C'est la seule différence. Pour récupérer name, donc nous avons la même écriture. Donc حطيت هذوما في دو فاريابل التامب نيم والنون دو فيشي في فاريابل فيشي والتامب نيم في فاريابل دولار فيشي تامب. وبعدين عملت un petit test si الفاريابل دي فيشي تامب elle n'est pas vide maintenant فما un fichier chargé à serveur. dans ce cas on va prendre on va stocker les informations تاع الفيشي هذا avec path info في الفاريابل دولار info فيشي. وبعدين هنا لوجت على الاكستنسيون تاع الفيشي في التابلو هذايا حطيتها في فاريابل اكستنسيون. وبعدين هنا جي ريكوبيري النوم بالفايل نيم. اوكي النوم بيان سور سون ليكستنسيون. بعدين هنا ديكلاري التابلو تاع لي زيكستنسيون اللي هم اوتوريزي. وهنا جي في ان بتي تيست سي ليكستنسيون اللي بعثها لي اليوتيزاتور تاع الفيشي مع الفيشي نتاعو elle se trouve dans ce tableau-là, ou dans cet ensemble-là. Donc, on va créer un nouveau nom du fichier. Il يتكون من time, l'heure courante, la valeur de l'heure courante, اللي عبارة على un nombre en millisecondes, ou concaténé مع النوم et concaténé مع point et l'extension.
Donc النوفو نوع هذايا on va le stocker في الشون اللي هو فوتو في التابل نتاعنا. ب بالنسبة للديسيانسيون زاد فيها un petit changement. Donc هنا لاحظوا on va sortir du dossier courant et on va aller vers WP content وبعدين باش نوصلوا في الاخر للدوسي student. علاش عملنا هنا on doit sortir du dossier courant et aller vers WP content؟ دونك على خاطر احنا كنشوفوا هنا احنا توا في البارتي باك اوفيس نو سوم دون لو دوسي دبليو بي ادمين. دونك لازمنا نخرج من الدوسي هذا باش نجم في الاخر كي نخرج من الدوسي هذا كان نمشي لدبليو بي كونتنت وبعدين بقيت لي دوسي جوسكا لو دوسي ستودنت. ب هذه ديسيناسيون. دونك بعدين اون فوا عندي لي دوني الكل دونك جو في ديبلاسي لو فيشي مي زون تمبورير وين لي ديسيناسيون فينال وشنو باش نسميه بالاسم الجديد هذايا. Sinon, je me sinon, maintenant, il y a le fichier, l'extension de temps, mais il est autorisé. Elle n'appartient pas à l'ensemble. Donc, dans ce cas, $error OK, حطيت فيها 1. على فكرة, error OK هذه par défaut فيها 0. إذا كان الutilisateur حاول باش يشارجي فيشي, donc, وعطانا un fichier غلط باش تحط فيها 1. Sinon, إذا كان ما عطانيش فيشي أصلا باش تبقى فيها 0. ومناش باش ندخلوا للكود هذا خاطر هنا قلنا if not empty $fichier de temps. Ok. B. Donc dans ce cas, il y a le code d'erreur égal à 0, donc on va sauvegarder dans la base de données. Mais il y a un utilisateur حاول باش يشارجي un fichier غلط, dans ce cas, l'erreur OK تولي فيها 1 والكونديسيون هذه ما عادش باش تولي فري. Donc on va pas sauvegarder في l'enregistrement هذا في الباز دوني لين يصلح هو الفيشي نتاعو ولا يعطينا tous les données sauf le fichier. نجربوا الكود هذايا. دونك هنا باش نمشي نختار باغ اكزومبل باش نكتب باغ اكزومبل سميرة باغ اكزومبل. سامحوني ديما نختار انا في دي نو يتعاودوا الغال. دونك التليفون زدتو سي ان شون دو تيب تكست باغ اكزومبل 4 ديبارتمون باغ اكزومبل ماتيماتيك. وهنا جو في شوازير نجربوا ان فيشي ايروني باغ اكزومبل. اوكي ونحاول احسن. Donc, extension non autorisée. Donc, je vais donc, à la fin, le message d'erreur est renvoyé par la méthode de flash. Donc, attention, extension non autorisée. Au fil de vue, on a $10 display flash pour afficher les messages d'erreur. حطيتها فوق ولو انه حتى كتنحيها سمارش خاطر احنا في البارتي باك اوفيس بار ديفو يبقى afficher les messages d'erreur en haut du formulaire. Mais, donc juste là, je vais donner n'importe quoi. باش نجربوا التليفون. donc هذه la date, هذا département mathématique. تو باش نعطيه fichier صحيح. par exemple هذه profil wordpress.jpg. ok, ajouter. Très bien. تو نثبتوا نجموا نثبتوا في الباز دوني. ريغاردي هنا لونريسترمون هذايا. دونك هذايا الاسم نتاع الفيشي ايماج وهذوما لي كوردوني نتاعو. نجموا زاد نزيدو نعملوا فيريفيكاسيون هنايا في الدوسي نتاعنا اللي هو ابلود. ريغاردي هذه لا ديرنيير ايماج اللي نتاع لو ديرنيير انسكري في التابل نتاعنا. هكا نكونوا كملنا لاجو نتاع l'étudiant côté back-end. maintenant عملنا لي شون الكل. انا توجور جو كونساي دو مثال واحد يشوف ديما اذا كان اوبن سورس هو الفريم ورك. مثلا هنا فما برشا حاجات مثلا كيما هذه فايل انبوت. فما بليزيور ميثود يو ار ال انبوت زاد نجم نستعملوها بور ان شون دو تيب يو ار ال ايميل انبوت et ainsi de suite. d'accord. Donc merci pour le suivi de ce tuto et n'oubliez pas de s'abonner dans notre chaîne et de cliquer sur le bouton like.